السلام عليكم ورحمة الله. أفتكر إلى الآن وصلت مرحلة في التعامل مع البيئة بتاعت موديل، وقدرتوا المقرر بتاعكم تتعاملوا معه مع السيتنجز حقته، وبعدها استعاملتوا مع المشاركين في البارتيسيبانتس في المقرر سواء كان مدرسين أو طلاب. الآن ننتقل لمرحلة ثانية اللي البروف ده لما نبدا انه يشرح دي الناس كلها تركز معاه في الشاشه عشان بعدين الناس تركز في كله، يعني الناس تخلي اي حاجه تركز في الشاشه او هي تكتبها، ما تضبط اي حاجه الا هو ينتهي. طيب نحن الآن المرحلة الجاية هي إضافة محتوى للمقرر. إضافة محتوى، أنت المقرر الآن جهزته، إذا عملت معاه وضفت له بارتيسيبانت، غيرت اسمه، غيرت الشورت نيم، غيرت السكشنز، غيروا السكشنز مش كده؟ السكشنز ادوها أسماء وغيروها وجربوا الويكلي والتوبيك فورمات وده. يس طيب ممتاز. الآن القوالب جاهزة والبيئة انتوا عارفين انها عندنا من هنا نافيجيشن درور، عندنا بلوكس، عندنا بروفايل، عندنا الكورسز اريا في النص. خلاص متعودين على البيئة، دايرين نبدأ نضيف للبيئة دي محتوى كونتنت. الكونتنت ناس موديل بيقسموه لنوعين. نوع الطلاب بيطلعوا عليه مجرد اطلاع، يعني ما فيه تفاعل كثير، قد يكون فيه درجة من التفاعل interaction لكن ما كثير، ده بسموه ريسورسز، مصادر. في نوع ثاني هم بيسموه أنشطة activities، ده لأنه الطالب لازم يكون actively engaged in the process، ما بس بيقرأ، يا بيحل في حاجة، يا بيتفاعل مع ناس، يا عنده أداء. فإذا عندنا نوعين من المحتوى، نوع resources ونوع activities. عشان نحن نقدر نتعامل مع هذا أو ذاك عندهم حاجة ناس موديل مسمينها activity or resource chooser or selector. فأنا الآن خلوني أدخل على الكورس دقيقة واحدة بس. أنا الآن دخلت للكورس، بس أعمل لكم شيرنج للسكرين. ده الآن زي الكورس حقكم، الكورس حق جدا زي حقكم انتوا، بس أنا ضفت له بعض الأشياء بسيطة جدا، لكن حنواصل فيها في نفس الموقع. طيب انتوا كلموكم الجماعه ديل انه عشان تغير اي حاجه في السيتنجز اوف ذا كورس بتدوس في الترس ده هنا this wheel وتختار edit settings. لكن الان نحن تحت الويل دي عندنا ايكون ثانيه مكتوب عليها turn editing on، معناها انا داير اتصرف في المنطقه بتاعت الكورس دي عشان اضيف او اعدل المحتوى. طاهر نعمل ميوت يا طاهر. طيب يا طاهر ممكن تعمل ميوت لانه عامل لنا شويه شوشره، معلش. طيب هنا نحن قلنا لازم دايرين نضيف محتوى، سواء كان هذا المحتوى ريسورسز او اكتيفيتيز. عندنا حاجه اسمها تيرن اديتنج اون عشان انا اقدر اعمل الكلام ده، فيو هاف تو تيرن اديتنج اون في الاول. لما عملت تيرن اديتنج اون لو لاحظتوا ظهر لي كلمه اديت قصاد كل ايتم، كل ايتم في الصفحه ظهر لي قصاده اديت. من هنا انا بقدر اعمل له اديتنج، لكن خلينا من هسه الايتم الاصلا موجود. لكن تحت الايتمز في سيكشن الاول دي تحتهم في اد ان اكتيفيتي اور ريسورس، دي اسمها اكتيفيتي اور ريسورس سيلكتور.
لما نضغط عليها بيطلع لها المنيو حقها. لو عينا للمنيو كويس هنلقى المنيو ملخبطات مع بعض، الاكتيفيتيز والريسورسز، وهو جايب لي فوق تاب اللي هي صفحه يعني مكتوب عليها all، جنبها في اكتيفيتي، جنبها في كلمه اكتيفيتيز. معناها انا لو ضغطت هنا يعني افصل لي الاكتيفيتيز براها وافصل لي الريسورسز براها. خلاص، ثلاثه ديل كلهم مع بعض، وديل الاكتيفيتيز لوحدهم وديل الريسورسز لوحدهم. لو لاحظتوا الريسورسز شويه اللي هم 7، الاكتيفيتيز ديل الان الموجودات الان 15، لكن ممكن تمشي جامعتك تلقاهم اكثر، لانه ممكن تضيف لهم حاجات كثيره جدا اسمها بلجنز. الان عندنا 15 وعندنا هنا 7 ريسورسز. احنا هناخد عينه من ديل وعينه من ديل. اليوم هنشوف ريسورسز وبكره باذنه تعالى هنشوف بعض الاكتيفيتيز. طيب، بعد ما انا ابقى سالك في الموضوع شويه وحددت الحاجات اللي انا بستخدمها بطريقه متكرره، ديل بعمل لهم حاجه اسمها الستارينج. يعني انا اذا كل يومين ثلاثه بعمل اساينمنت، داير اساينمنت دي يفصلوها لي في صفحه براها كده معاها بعض الحاجات اللي بستخدمها كل يوم. خليني انا اعمل ستارينج لاساينمنت من النجمه دي، وبعمل اول حاجه عمل لي طبقه رابعه سماها ستارت، وقلت لي برضه ضيف لها شات وضيف لها تشويس وضيف لها فيدباك، ضيف لها فورم، ضيف لها اتش بي 5 بي، ضيف لها كويز، ضيف لها سيرفي، ضيف لها ورك شوب مثلا. بس انا لو مشيت لستارت بلقاه الحاجات اللي انا اخترتها دي طلع لي في تاب مختلفه، وخلى ديك كلهم سوا واكتيفيتيز وريسورسز. اذا دي النقطه الاولى. النقطه الثانيه تحت كل واحد منهم غير النجمه في دائره سوداء عليها حرف الاي، دي معناها انفورميشن. فانا في الاكتيفيتي اور ريسورس سيلكتور دي اذا لاقتني كلمه بوك مثلا وداير اعرف ايه الموضوع، بضغط على الدائره دي بيجيب لي شويه اون سكرين انفورميشن اقراها عن الموضوع، انه البوك موديول دي ما عارف ايه وكده وكده وكده. لو من السمري دي انا خلاص اكتفيت كان بها، ما اكتفيت بلقى تاني هنا دايره بلو وفيها اي وجنبها مور هيلب، بضغط عليها بيطلعني للانترنت في صفحه تبع الناس موديل، وبيديك كلام وفيديوهات وكده عن نفس الموضوع. فدي اذا انت داير تتعلم زياده عن اي اكتيفيتي اور ريسورس بتقوم تدوس الاي دي انفورميشن وتدوس مور هيلب، تمشي لمور هيلب. طيب انا عشان البيئه تكون زي بيئتكم اقوم اقفل الستارنج دي واخليها بس الثلاثه طبقات اللي هي all واكتيفيتيز وريسورسز. خلاص ده كده انتوا هتلقوا كده. اليوم ان شاء الله من الاكتيفيتي اور ريسورسز دي هنختار ريسورسز. الريسورسز 7، 3 واحدة في النص وثلاثة ثاني. الثلاثة الأولى بس الثلاثة مش هي ما مرتبة نفس الترتيب، لكن في 3 بسيطات وفي 3 شوية سوفيستيكيتد فيهم درجة من التصميم التعليمي يعني. أما ال3 الأوائل دي بس إضافات، أنت بتختار ماتيريال تضيفها للطلبة كحاجة كده بس يشوفوها يعني. لكن لو قدرت تلمها مع بعض بشكل بسيط. يا جماعة في كمبيوتر اسمه طاهر لو سمح يعمل لنا ميوت. طيب خلاص انا هعمل ميوت اول دقيقة. خلاص نعمل ميوت اول وبعدين نواصل. خلاص عملنا ميوت اول.
اوكي طيب الان قلنا في 7 ريسورسز، في 3 سمبل حنبدا بهم في الاول ونديكم في فتره تو براكتس، بعدين نجي لل3 السوفيستيكيتد. ال3 السمبل انه يكون عندك ملف في كمبيوترك دار ترفعه للطلبه. الملف ده ممكن يكون اي نوع من الملفات، باوربوينت برزنتيشن، بي دي اف فايل، وورد فايل، فيديو فايل، اوديو فايل، المهم في فايل دار ترفعه للطلبه عشان يتعاملوا معه كريسورس. عشان كده بجي انا اختار كلمه فايل هنا. طيب اول تريك اور تيب انه طبعا ممكن تختار وتقول لي اد، وممكن دبل كليك وطوالي تمشي للموضوع. فاذا اسرع دبل كليك، لما ضغطت دبل كليك طوالي فتح لي منطقه عشان احدد فيها الفايل دي. في حاجه واحده ضروريه اللي هي اسم الفايل، عشان كده هو عامل لي دايره عليها اي اكسكلاميشن مارك، الدايره حمراء، يعني انه دي لابد من تضيفها. يعني دي النقطه الاولى، لازم تضيف تايتل، لانه هيجي التايتل يطلع في صفحه المقرر او الكورس، بعدين الطالب يضغط على اللينك دي تقوم تفتح له الفايل، بغض النظر عن الفايل شنو، فيديو ولا باوربوينت ولا شنو. دي الحاجه الاولى اللي لازم تعملها. نقول تيست فايل بغض النظر عن انا هختار يا فايل. هنا ممكن توصف اللي هي ديسكريبشن للفايل دي. This is a PowerPoint presentation, it's an introduction to the course or whatever. فبتقوم تكتب هنا توصيف. تحت الديسكريبشن ممكن الديسكريبشن دي يطلع بعد ما الزول يضغط او يكون ظاهر في الشاشه من اول. عشان يكون ظاهر في الشاشه من اول لازم تقول له display description on course page. الحته دي اسمها جنرال. الجنرال دي تاني لو اخترنا اي اكتيفيتي او ريسورس هتطلع لنا نفس الشكل ده. هيطلع لنا نفس الشكل ده، حته للتايتل، حته للديسكريبشن، وحته تحت الديسكريبشن تو ديسبلاي ديسكريبشن اون ذا كورس بيج. الاهم من كده انه حته الديسكريبشن دي فيها اديتور. الاديتور دي المحرر، يعني زي الاديتور بتاع وورد، اديتور بتاع باوربوينت وكده. يعني منيو ايتمز انت بتستخدمها عشان تتعامل مع الاضافات بتاعتك اللي انت بتكتبها هنا. يعني الجزء الشمال دي النص ده كله عن الفورمات، يعني الفونت قدر شنو، الحته يكون في النص ولا في الطرف، الالاينمنت، يعني نمبرنج، بوليت، ايتاليكس، بولد، فورماتنج للتكست اللي موجود هنا او وات ايفر كونتنت. اما من هنا فدي اضافات اخرى، منها اللينكينج اند انلينكينج. يعني انا لو دار تو لينك ذيس تكست لحاجه ثاني بستخدم لينك، لو دار ازيل اللينك بقوم اضغط انلينك. فدي لينك وانلينك. الباقيات السته ديل اضافات هنا لجوا. دار اضيف صوره بضغط هنا، دار اضيف صوره من الكمبيوتر، دار اضيف فيديو من الكمبيوتر بضغط هنا، دار اسجل الان رساله صوتيه بضغط هنا، دار اسجل الان فيديو بضغط هنا، دار اتعامل مع الملفات بتاعتي، اجيب واحد من الملفات اللي هي ما اصلا موجود في حاجه اسمها الكونتنت بانك، او داير اعمل له ابلود هسه بتعامل هنا. وده حاجه اسمها انتراكتيف كونتنت اسمه H5P. دي اسم ليه انا فصلتها؟ لانه دي حتطلع لك في كل مكان. دي الاديتور بتاعك موديل، اي حاجه ده تعمل اديتنج بيقوم يطلع لك، فلازم انت تتعود على التعامل مع هذه الموديلز اديتورز. طيب بعد كده نجي للمنطقه تحت الاديتور دي، في سبيس فور ادينج اوف فايلز. وبهذه المناسبه الفايلز كان بي ادد بواحده من 3 طرق. الطريقه الاولى انت بتضغط هنا فايلز الكلمه دي، وبقوم هو بيفتح لك البراوزر. يعني انت بتضغط يقوم يقول لك يفتح البراوزنج. هنا على اساس انه انا الفايل ده اسمه فايل بيكر. فايل بيكر هتختار الفايل، هتختاره من وين؟ موديل في اي كورس بيكون عامل له حاجه اسمها الكونتنت بانك، وفي سيرفر فايلز يعني ما تبعك انت، تبع الناس كلها مع بعض، وبيجيب لك ريسنت فايلز يعني ملفات انت يا رفعتها قريب دي يا استعملتها قريب دي، وبيجيب لك
تو ابلود فايل. بعدين عندك الكونتنت بانك دي عام، وبرايفت فايلز دي ملفاتك انت داير مشيت وين عندك ملفات في كمبيوترك في البيت، عندك ملفات في كمبيوترك في الشغل، دار ترفعها في موديل تاخدها على جنب عشان انت في اي مكان احتجت ليها تتعامل معاها، اسمها برايفت فايلز. في موقع في الانترنت اسمه ويكيميديا ممكن تختار منه، وفي يو ار ال داونلودر تعمل داونلود ليو ار ال يجيك هنا ويبقى جزء من الفايلز. او داير تو ابلود فايل رايت ناو، تقوم تقول له طيب تشوز فايل. تشوز فايل بيفتح لك البراوزر. فتح البراوزر، انت بقى بتفتش المناطق اللي انت فيها عندك الملفات حقتك، وده تختار منها حاجه تايم تيبل. تقوم تعمل دبل كليك يقوم يقول لك هو ده الفايل، تقول له ايوه ابلود ذيس فايل. عمل له ابلود وضافه طوالي، فيبقى ده جزء من ده الفايل اللي انا داير اعمل له شيرنج مع الناس في الانترنت. دي الطريقه الاولى. الطريقه الاولى هي دي، لكن احنا دايرين نجرب طريقه ثانيه. انا داير الفايل دي اغيره بفايل ثاني لكن باي دراجينج اند دروبينج. دي الطريقه الثانيه. الاولى بيسلل لك فايل من هنا، والثانيه بانه اجي هنا مثلا الفايل بتاعي في الديسكتوب بتاعي، اقوم جاست اي دراج ات اند دروب ات. خلاص اضفت الفايل اذا من باي دراجينج اند دروبينج، وقمت قلت له سيف اند ريتيرن تو كورس. ظهر لي شنو؟ تيست فايل. تيست فايل اهو ده، اضغط عليه عمل لي داونلود للاولاني بس، لانه اصلا هو بيتعامل مع one فايل ات ا تايم. اذا انا لازم امشي لايديت دي اول حاجه عشان اوريكم انه لو انا اشتغلت حاجه ما اتس نوت ذا اند اوف ذا وورلد، I can go back واقول له edit settings. edit settings. وانا عندي ملفين، هو طلع لي الاول ده، طلع لي الاول، اقول له يا اخي ده ديليت ما دايري، خلي الثاني ده بس. ونقوم نقول له يا اخي سيف اند ديسبلاي، ورينا. قام جاب لي الفايل اهو ده، جاب لي الثاني. انا ما كانوا اثنين في الاول، جاب لي اللي انا رفعته اول. طيب لاحظت كل ما اضغط بيعمل داونلود للفايل، ما بيفتحوا لي جوا. نشوف الحكايه دي اللي هي النقطه الثالثه يا جماعه، انه انا ارجع اقول له يا اخي كده اديت سيتنجز. هل في حاجه ثانيه انا اقول له لا ما دون داونلود؟ ايوه. نجي تحت طوالي لحته المكان اللي انا اضفت فيه الفايل، اضغط هنا اقول له ابييرنس. انا لما اقول له اوتوماتيك معناه هو حيختار الحاجه المناسبه حسب البيئه بتاعتي من الخيارات الثانيه. يعني امبيد، هل انت عندك طريقه تو امبيد ذا فايل داخل موديل؟ اذا عندك بيقوم يعمل لي امبيد. اذا لقى البيئه بتاعتك ما جاهزه لامبيد بيمشي للبعادة فورس داونلود. لقى دي معقوله بيقوم يعمل لك فورسنج للداونلود. هسه لانه امبيد بالنسبه لوورد فايل في بيئتنا دي ما موجوده، قاعد هو يعمل لي فورس داونلود لان القاه في الصف نمره 2. لكن انا ممكن اقول له يا اخي اوبن ات ان بوب اب ويندو، او اوبن افتحه، او افتحه في بوب اب ويندو. افتحه معناه افتحه بالبرنامج اللي في الكمبيوتر اللي بيسمح بفتح هذا النوع من الملفات. دي ما حيقدر يعملها الا يعمل لك له داونلود، فبالتالي حيعمل له فورس داونلود. ده انا الان بتكلم عن الوورد فايل. حتى الباوربوينت نفس القصه، وانا I want you to try all these. عشان كده اغلب المايكروسوفت وورد، مايكروسوفت اكسل، مايكروسوفت باوربوينت if you add them as files معناه الطلبه يعملوا لهم داونلود ويشوفوهم بعد ده في كمبيوترات. طيب دي نقطه غايه في الاهميه، عندها بعض السيتنجز دي ما ضروري هسه. طيب لكنها مهمه، نجربها نحن بحاجه ثانيه. لنفترض انه الحاجه اللي انا داير ارفعها از نوت مايكروسوفت اوفيس فايل، داير ارفع فيديو فايل. هل الفيديو فايل ده في طريقه يفتحوا لي جوا طوالي؟ نجرب. نقول له add an activity or resource.
ونقول له فايل، دبل كليك. المرة دي تيست فيديو، تيست فيديو، واقوم انا اقول له، طبعا هسه لحد هسه عرفنا طريقتين، اما من هنا اقول له فايل اد فايل، او اعمل له دراجنج اند دروبنج طوالي هنا. فانا لو لقيت لي فايل عشان طوالي تتعودوا على حكايه دراجنج اند دروبنج دي، اشوف لي فيديو فايل لو في الديسكتوب او في الداونلودز مثلا. امشي انا داونلودز، غالبا القى لي فيديو فايل. ايوه مثلا ده فيديو، داير بس اجربه قبل ما اعمل له دراجنج. لا ما في داعي لده. ايوه مثلا الفايل ده فتحته لقيته ايضا معنا هاتفيا المتحدث رسمي باسم. خلاص ده فايل مناسب، اقوم اعمل له دراج اند دروب. دراج اند دروب هنا، وبستناه لحد ما يعمل له ابلود. طيب انا في الاول هخليه اوتوماتيك واشوفه هيتصرف كيف. يعني بعد ما الفايل دي يعمل له ابلود ويطلع لي هنا شكله في شكل فيديو فايل، يعني تطلع الايقونه او الايقونه اللي بتوريني انه دي اذا فيديو فايل نوت وورد فايل. بقوم انزل تحت لسه ما اكتمل، لازم تنتظر، لازم تصبر، خصوصا الفيديو فايلز are large. You have to wait until the icon appears indicating what type of file. الان ظهرت لي الحلقه بتاعت البكره بتاعت الفيلم دي، خلاص عرفناه. نقوم نقول له سيف and return to course عشان نشوف حكايه اللينك اللي بتطلع، وهو ده. طيب ضغطنا، لما ضغطنا راح فاتحه لي في ليه؟ لانه امبيد متاحه، امبيد فيديو متاحه، ما عمل له فورس داونلود، وبالتالي انا ما احتجت اقول له امبيد. بالنسبه لفايل ما بتحتاج تقول له امبيد، هنجي نتكلم عن امبيد later on مع حاجات الثانيه، لكن فايل if you upload a file you can embed it على طول. طيب لكن انا عندي حاجه ثانيه، انا ممكن اقول له edit settings وارجع للسيتنجز بتاعت الفايل اللي انا اضفته دي. ملاحظين انا ممكن اقول له لا انا ما دايرك تو امبيدد جوا، انا دايرك تفتحه in a pop up window، واقول له سيف عشان نشوف pop up window دي قصتها شنو يعني. اروح ضاغط عليه، ما فتحوا لي جوا، ما امبيد. ايضا معنا فتحوا لي في pop up المتحدث window رسمي باسم التعليم الجامعي طارق الاحمري. ليه انا داير اوقفه؟ اهلا بك. داير اوقفه واقوم اواصل واخليه مفتوح على جنبي كده. ده اذا انا ما داير يظهر لي في النص ويبقى جزء من الكورس. تمام، دي اسمها بوب اب ويندو، هنشوفها بعدين مع اليو ار ال مع الحاجات الثانيه. طيب الى الان انا وصلت لعدد من الاشياء، انه how to add a file whether this file is a video file or a Microsoft file Word Excel الى اخره. ديل ممكن اضيفهم باد فايل، ممكن اضيف PDF فايل بنفس الطريقه. طيب في طريقه ثالثه لادين فايلز، اذا انا داير الفايل يجيني بنفس اسمه، يعني ما محتاج افتح اد فايل واديه تايتل وشغله طويله زي دي. انا داير تو دراج ات اند دروب ات تو ذا كورسز بيج مباشره. امشي للفايل كده واروح اعمل له دراجنج كده ودروبنج هنا وخلاص. رساله توجيهيه لطلبه كليه الروابط التطبيقيه PDF فايل، انتهت القصه. انتهت القصه by dragging and drop. اذا adding a files can be done through activity selector and chooser دي activity resource selector or chooser. اختار فايل، اكتب اسمه، اعمل له drag and drop، or ادوس واعمل له upload، او I can directly drag it and drop it. في حاجه في الايديتنج مهمه جدا عشان ما ننسى.
اللي هي القلم الجنب الايتم تايتل اور نيم دي، في قلم جنب التايتل اوف اور نيم اوف ذا ايتم. يعني مثلا رساله توجيهيه لطلبه كليه كده، انا ممكن اضغط القلم واعمل لها ايديتنج. رساله اشيل توجيهيه للطلبه، سوري رايت كليك، للطلبه بالكليه. عشان شنو؟ اقصر الاسم شويه. وهنا لازم الايديتنج اوف تايتلز اور نيمز تو بي فولود باي انتر. لازم تدوس انتر عشان تثبت هذا الرينيمينج. دي نقطه اضافيه، how to rename a title or a name of a menu of a title or a name of a menu item on the courses page. دي يا جماعه adding a file. نعمل الثانيه طوالي والثالثه عشان بعدها انتوا تتدربوا عليهم. الثانيه شنو؟ لو مشينا الاكتيفيتي اور ريسورس سيلكتور اور تشوزر ومشينا للريسورسز، الثانيه هيتصادف انه انت وانت لافف في الانترنت يلاقيك موقع كويس جدا ومفيد للطلبه وداير تعمل لينك لهذا الموقع. في الاول انت المفروض تحدد الموقع. مثلا انا داير احولهم للتويتر حق المركز التعليمي حقنا، بس عشان اوريهم انه نحن عندنا موقع. بنسخ اليو ار ال من هنا. عشان كده الادنج اسمه اد يو ار ال. يو ار ال اعمل دبل كليك واقوم هنا اي سي، لانه داير ادي تايتل، انا دخلت من جوا تويتر اي سي. خلاص نفس الفكره، داير انا اكتب كلام، داير اعمل توصيف، داير اضيف وات ايفر ده هنا. لكن انا قال لي في ثاني حاجه ضروريه اللي هو اللينك. وين اللينك؟ اقوم اقول له اعمل لها بيست وانزل تحت اقول له سيف ريتيرن تو كورس. اهي دي قال لي تويتر اوف اي سي بتاع الاديوكيشن سنتر. ضغطت عليها، لاحظوا معي لما ضغطت عليها قفل الموديل، مش قفله يعني طلع منه ومشى لتويتر. ليه؟ لأنه أنا قلت له اوتوماتيك. طيب عشان نركز نرجع نقول له لا كده يا أخي دقيقة، دايرين نعمل شنو؟ edit settings. لا احنا دايرين to be embedded. نقوم نمشي appearance ونقوم بدل اوتوماتيك نقول له embed وننزل نقول له save and return to course. الآن لما أضغط عليه ما طلع من موديل، جوا موديل فتح لي اليو ار ال. جوا موديل فتح اليو ار ال وانا اتعامل معاه وامشي كده كلام دي وهكذا. عرفت كيف؟ هو رغم انه قال لي شنو؟ something went wrong يعني ما 100% يعني. فخلاص something went wrong ما في مشكله، يجيب لنا موقع ثاني ما فيه مشكله نهائي. مثلا نجي هنا نقول له جوجل ونختار لنا موقع يكون ما فيه مشكلة. نقول مثلا network engineering. network engineering and security the department ده كده bachelor what is network security master everything you need to know about network security. خلاص لقينا موقع ممتاز جدا وعاملين فيه شغل يعني. فدايرين نحن الموقع دي نربط له الطلبه، نقوم ننسخ اليو ار ال حقه كوبي ونقوم نجي هنا. انا بدل ما شنو ما اشتغل ده اقوم اكتب فوق له يعني عشان ما اضطر امسحه واعمل واحد جديد. اقوم هنا اكتب نت وركينج مثلا باختصار يعني، وبعدين اليو ار ال اغيره باليو ار ال الجديده دي واخليه شنو؟ امبيد. واقوم اجي اقول له سيف ريتيرن تو كورس.
طيب اضغط على نتوركينج، عمل لي له شنو؟ امبيد جوا هنا، وانا اذاكر فيه جوا الموقع بتاعي بتاع موديل. يعني ما مرقني من الموديل ذاته، لكن انا الموديل حاجاتي به هنا قاعده وكده، مشيت فيه تماما وكده، ومشيت من هنا ومن هنا عادي، ويب سايت عادي يعني. تمام. دي ادنج يو ار ال. طيب هل في طريقه لليو ار ال تتعامل بطريقه ثانيه؟ دي بيشوفها ليتر اون، لكن الان دي الطريقه المعتمده في اضافه اليو ار ال، انه تعمل لها لينك، تعمل لها اد يو ار ال. في طريقه انت بتضيفها وتظهر طوالي في الشاشه، يو دونت نيد ا لينك تو كليك اون. دي بنشوفها ليتر اون في الجزء السوفيستيكيتد اللي فيه educational او instructional design. الان كده خلصنا من اثنين، adding file و adding URL. طيب بعد مرات انا بتكون عندي ريسورسز 3 4 5 ريسورسز مع بعض، انا داير اسهل عمليه الوصول لها مع بعض، داير اوصل الفكره بتاعت انهم هم مع بعض، وداير اخلي الداونلود بتاعهم يكون برضهم مع بعض. 3 اهداف. نرجع للكورس. سوري مش دي، نرجع ورا شويه. جيت هنا انا داير اضيف النوع الثالث من طيب اسمه فولدر. يعني انا اضفت فايل واضفت يو ار ال واضفت هضيف فولدر. فولدر ده سيمبل و بس، لكن بيوري الطلبه انه الحاجات دي مع بعض يعني، وانه if you want to download them ب1 كليك متاح، بدل ما انت يكون 6 7 ملفات تقعد تضغط كل واحد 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 تعمل له داونلود. والله محاضرات الاسبوع الجايه هذه تعمل كليك تنزل المحاضرات كلها ان 1 كليك، خصوصا في ظروف الكهرباء والانترنت والكلام ده. فبتقوم تقول له we want to add a folder، وتقوم تسميه next week's lectures، اديت الاسم. طيب نفس الطريقه اللي عملنا بها الشغل قبل. طيب المره دي لانه من الاول انا قلت له اد فولدرز، حيقبل مني اجيب له فايلز كثير. قبل انا قلت له اد فايلز واضفت 2 فايلز، ما قبل، اخذ الاول بس. لكن الان من الاول انا قلت له يا اخي الجايه دي فولدر، فالملفات انا اي كان دراج اند دروب ذم كلهم مع بعض وتكون ما عندي مشكله. فانا اقوم اختار الملفات اللي انا داير اضيفها للفولدر دي، يا انا اوريدي اكون مجهزها في فولدر، او ابتدي القطها كده بكنترول كليك كنترول كليك، واروح اعمل لها دراجنج كلها مع بعض. يبتدي هو يبقى اعمل لها ابلود واحد واحد. لو لاحظتوا انا الان اميل لموضوع الدراكنج اند دروبينج اكثر من انه اقعد اقول له اد فايل واختار فايل من هنا واجي اختار. اسهل تو دراج اند دروب. خلاص، واقول له خلاص سيف اند ريتيرن تو كورس. طلعت لي فولدر سماها نكست ويك ليكتشرز. لما نفتحها كده جاتني كلها مع بعض في حته واحده، معناها ديل بتاعت الاسبوع الجاي. الحاجه اللي جاتني الثانيه المهمه انه اي كان داونلود ذا فولدر. كليك اعمل لها داونلود كلها تنزل، ويكون خلاص خلصت من ده الموضوع مره واحده. طيب هل في طريقه ثانيه تو اد ذا فولدر؟ عشان انا اشتغل من غير الانترنت، اقوم انا من الاساس اجهز لي فولدر من الاول وادخل فيها المحاضرات. اهي دي محاضرات جاهزه قدرنا نمرق منها ديل، بل ومعاهم فيديو تبعهم. يعني جهزت الفولدر خلاص، وقمت قفلت الفولدر خليت انا عارفها. اهي دي اكشنز. لكن هذه الفولدر اي كان نوت دراج ات اند دروب ات كفولدر في الكورس، لازم احولها لفايل. تحويل الفولدر لفايل بانك تعمل عليها رايت كليك وتحولها لزيبت فايل، اللي هي بتقول له شنو؟ send to compressed or zipped folder.
قام طوالي عمل لي زبت فولدر. ارجع للكورس بتاعي بعدين اشوف الزبت فولدر وينه. اهي دي زبت فولدر موجوده. وارجع هنا لجنرال. اول حاجه عشان ما تحصل لنا زحمه ولا خليها دي فولدر ونعمل فولدر ثاني. I will just drag the zipped folder لتحت دي. اول ما فكيت قال لي يا اخي what do you want to do with the file actions.zip. Do you want to unzip file and create folder ولا do you want to create file resource؟ لو قلت له file resource بيقوم يفكها لي يرش لي الملفات في الديسك في الكورسز بيج. لا اذا انا كده ما حققت الهدف. انا داير تكون فولدر. اذا انا اقول له unzip files and create folder واقول له upload. اديه دقيقتين ثلاثه بقوم يطلع لي الفولدر. تو ريكاب بدينا بحاجه اسمها activity or resource selector or chooser. لقينا فيها 3 طبقات كلهم مع بعض في حته. الاكتيفيتيز في حته والريسورسز في حته. قلنا الليله نتعامل مع الريسورسز. مشينا للتاب بتاعت الريسورسز لقينا فيها 7. ال7 الان جربنا منهم 3. add file add URL وadd folder. بنديكم الان ما عارف كم نشوف الفاسيليتيترز لانه بنحتاج نعمل ال3 الثانيات. دي بتاخذ وقت لانه فولدر كبيره وفيها فيديو فهتقوم تاخذ وقت لكن في النهايه ستكون موجوده وممكن نشوفها ليترون. يلا يا الميسرين فاسيليتيترز تحتاجوا لكم؟ ممكن 45 دقيقة. طيب اذا عملنا 45 لو قلنا 40 نجي 3 نجي 3 بالبريك ولا شنو؟ ولا بدون يعني ساعة صح؟ عشان هاي ما قالوا لك الصلاة نعملها بالبريك ولا البريك نعملها بعدها؟ يا بروف سامعنا؟ سامعكم معاي لكن انتوا ما سامعني ولا شنو؟ أي قبل شوي. كنا ما سامعين. قلنا لك انه يطبقوا في نفس الوقت يصلوا الظهر لانه لسه ما صلوا. اذا 45 دقيقة توتال؟ ايوه ان شاء الله. خلاص طيب على بركة. توقيتك 3 نرجع. تمام. ايوه نرجع الساعة 3. تمام. طيب احنا عندنا في توتال بتاع 40 دقيقة هنطبق فيها تمام؟ ممكن ناس تمشي تصلي وناس تكون قاعدة تطبق وممكن